قال الشافعي إذا الشعب أراد الحياة، وقال حشاد أحبك يا شعب، وقلت ألم نأكل من خيرها ونشرب ماءها، ألم نستمتع يوما بسفوحها وجبالها، ألم ننعم يوما في بحرها ونستلقي على رمالها، ألم نرى جمال نخلها، ألم نلعب صغارا في أنهجها، ألم نجلس يوما على مقاعد مدارسها ننتظر طابور خبزها، شربنا يوما من لبنها، ألم نبكي يوما لفرحها أو حزنها، ألم نمرض لألمها، ألم نفتخر يوما بامرأتها وثورتها، ألم نراهن يوما على شبيبتها، غضبنا منها يوما وألمتنا يوما، وقد نصل لشتمها يوما، ولكن أحبها وتحبها ونحبها كل يوم. جئتك عاشقا، وطن واحد بعلم واحد لتاريخ واحد.